البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بصحة وعافيه. تلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن حال. صباح الخير ولا مساء الخير، في اي وقت راكم تتابعوني. قولوا لي واش راكم، واش راكم دايرين فيها، بديتوا ال ménage ولا مازال؟ ال ménage تاع رمضان اللي ما زالت تجي تتبع معايا اليوم. جينا نكملوا سلسلة تحضير رمضان اللي كنا بديناها déjà من قبل، فيها مشتريات اواني. اللي مازال ما شفتش هذاك الفيديو تروح تشوفوا، فيها اواني شابين، فيها تنظيف، ترتيب، فيها مصروف، فيها صوالح اللي نخبوهم في les congélateurs اللي تسهل علينا الوقت والجهد. تابعوا معايا حتى الاخير، وان شاء الله تستفادوا من هذا الفيديو ومن واش راح نقدم لكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنسيش ديري لي like و commentaire شباب كيما نتيا. واذا مازال ما اشتركتيش اشتركي وفعلي الجرس باه ما يفوتك حتى جديد. وهيا نبداو تنظيفات لليوم. وقبل ما نبداو جبت هذه السلة تاع ادوات التنظيف، وجدت العدة نتاعي والسلاح قبل ما خاطر راني داخله على حرب في هذه الدار. قبل هذا خرجت شريت صوالح خاصيني. شريت هذا الفوطه اللي تنشف très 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 bien، microfibre، تعجبني انا، تعجبني تشرب الماء بزاف وصحيحه. déjà عندي منها، حبيت نزيد نشري هذه مستعمل شغل متعددة الاستعمال. عندي وحدة مدايرتها للغبرة، وحدة دايرتها للكوزينة، وهذه حبيت نلمع بها la faïence اللي راح نغسلو معاكم. طبعا البنات انا درت ménage بصح ما صورتش كلش. كيما تعرفوا البنات déjà ménage وحده راه يتعب ويدي الوقت والجهد، وزيد لها التصوير ارفدي من ومن، بصح في خاطركم والله ما هي خسارة، تعبكم راحة كما نقولوا. والله يا البنات ما تبخلونيش غير ب les j'aime، les commentaires، شغل هذا les j'aime يحفزوني برك غير باش نكمل معاكم. هذا ما كان. هنايا شريت ال Flytox كاش ما حشرات ولا راكم تعرفوا، وهذا l'orage ريحه الخزامه فيه، محبوب الجماهير امير كلين، ولازم يكون حاضر معنا ملمع الزجاج، صانيبون، جافيل، ايزيز. قبل كلش هذو شغل nécessaire، هذو اللي لازم يكونوا حاضرين قبل لهم كاع. راني بديت هنايا بالكوزينه، هنايا راني نبدا بالكوزينه ولا الدار، دار ولا الكوزينة، الكوزينة ولا الدار، شادي مادي ندي هذه ولا هذه. تلمو راهي تلفت لي ما صبتش منين نبدا. كيما راكم تشوفوا كوزينه صغيرة حسيتها معمره بزاف. اما لو واش قلت ندير ménage، نقص على روحي الكركبه، نقص هذا من هذا ال rose، حبيتها تكون simple اكثر. Cuisinière بخيت عليه هذا ال Force Express، نعمه كبيرة والله. والله يا البنات les produits هذو اللي راهم في السوق حسنه علينا، تنقص علينا تعب بالجهد، تنقص علينا بزاف صوالح. راني بخيتها فوق لتحت لداخل برا، ما خليتش بلاصة على الزعف والدمار. تميت نبشبش نبشبش حتى نشوفوا هنايا تحت les animaux، السبك اللي راهم مداير هنايا تحت سيني، parce que راني دايرة مانيش دايرة la hotte، juste cuisinière فوقها les animaux، تما يربي لي هذا السبك. بصح ماشي مشكل، غير نبشبش تشوفوا دركي كيفاش تخرج تولول، الله يبارك. كيما راكم تشوفوا هنايا مسحه خفيفة بالشيفونه كان هنا وراح ولا كل شيء شعل، الله يبارك ما شاء الله. هنايا كنت شريت maïs، حبيت نجرب هذا ال maïs نتاع السلطة، بصح malheureusement ما نجحليش. شغل جربت maïs نتاع السبوله، هذاك اللي شغل هذاك اللي يتباع عند الخضار، هذاك فصصته وطيبته في الماء وملح، خليته في الماء نتاع البلاره، شغل الماء نتاعو درته في بلاره نتاع الزجاج بعد ما نكون عقمتها، وخرج لي ولا اروع. خاطر انا نموت على ال maïs، قد ما ناكل منه نقول ما كليتش. اما لا قلت نشري quantité ونخبي رمضان، كيما تعرفوا اللي يتباع في ال supérettes شغل. ماذا بينا حنا نيفيتو كاع le maximum هذو المعلبات، هذو الحوايج نيفيتو الامورات اللي يديرونا الامراض. c'est le maximum قد ما تقدري تنقصي من الامورات هذو تاع المعلبات. كيما راني قلت لكم راني نصور مقتطفات برك، ما صورتش كلش. كيما هذيك النقطة تاع ال maïs، malheureusement كيما جربت الاولى ما صلحتليش، قلت الزوجة نشوفها الا صلحت نشاركها معكم، finalement صلحت، بصح لا غالب كي تخلص لي المرة الجاية نوري لكم كيفاه، حتى وطريقه سهلة كيما قلت لكم. انا يا خلوني نحكي لكم على التغييرات اللي درتهم في المطبخ تاعي. غلفت les placards كما راكم تشوفوا، عطاني منظر رائع لل ravitaillement، كي نستفهم يجوني ولا اروع. غلفت الحيوط تاع الكوزينه، غلفت les potagers. مازال لي صوالح بزاف راني مازال ما كملتهمش. راني مخليه كيما راكم تشوفوا، راني مخليه espace لل machine à laver، lave-vaisselle، ان شاء الله نجيبهم عن قريب. هذه هي الاجواء رمضان، تحلالنا الخدمة والتنظيف والترتيب، يفتح لنا النفس انك تنوضي هكاك شغل تجدي من محيطك، تجدي من نفسيتك، تدخلي حاجة جديدة للدار يا لو كان حاجة بسيطة. المهم ديري الفال وتدخلي الفرحة لدارك، هذاك ما كان. كما انا ما كانش عندي، كان عندي faïence في الكوزينة ما كانش عاجبني، اما لا شريت rouleau تاع غلاف وغلفته. شوفوا كيفاش عطى منظر للكوزينه par rapport واش كانت. وبعد ما كملنا ال cuisinière رحنا للتسياق، التزرزيق، غسيل الحيوط، معناها حرب نووية مع الغبرة نتاع عام complet راح نحيها في نهار، ماشي نتاع شغل هذا ménage عميق، ماشي تاع كور وعطي العور ولا غير نقو غير وين يشوف احمد ولا. اليوم راح نسلخو الدار. فرغت الدار، نحيت ريدوات، نحيت، غسلتهم، غسلت les tapis. هنا راني نغسل في الحيوط ونشارك معاكم اجواء نتاع التحضيرات ونحفزكم، بالك واحدة فيكم مازال ما بداتش ولا راهي تتردد ولا بالك نفتح لها l'appétit انها تبدا معايا، واللي راهي تأجل وما عندهاش الخاطر بالك تشوفني هكاك تشوف التزرزيق، تشوف تفح نفتح لها الشهية تزرزق معايا مع البرد هذا، حتى والشهية تتفتح غير في البرد هذا، تفتح غير شهية تاع الماكلة وتاع الرقاد، هذا ما كان، شهية تاع التسياق والو. حبيت نقول لكم هاد الامورات ما درتهمش في نهار واحد باش ما نضغطش روحي ونطيح صحتي، لا لا، مع التربية وكاع مستحيل، حتى نكمل كيما نقولوا الناس زمان. لا لا، غير بشوية، رمضان مازالو شهر، نددش كل مرة حاجة كل مرة حاجة حتى نكملو. كما يقولوا ناس الزمان، مزين نقال وكان يبقى. مالا تهلاي لي في روحك، تهلاي في صحتك اسبق من كل حاجة. وهنايا بعد ما كملت كلش مسحت، ستفت، بلاصيت les rideaux، فرشت les tapis، couvre-lit، عطرتو، بخرت الدار. واش نحكي لكم يا البنات، واحد الإحساس، واحد السعادة، واحد الراحة نفسية، واحد الطمأنينة، واحد الهدوء، واش نعبر واش نخلي. est-ce que نتوما كيما انا بعد ما نكملوا الصوالح مثلا ولا تسيقوا صالون ولا تروحوا تبقاو تفرجوا فيه وتكحلوا وكتجوا خارجين تمشوا تتلفتوا موراكم يا درا كحلوا كحلوا. ما تقولوليش ما ديروهاش، انا واحدة منكم نديرها. المهم البنات، هذا واش كان عندي النهار اليوم، حبيت نشارك معكم. راكم خياتي صحاباتي مونسيني. قولوا لي نتوما بديتوا ولا مازال؟ واش راكم دايرين فيها؟ وين راكم واصلين في التحضيرات؟ واللي مازال ما بداتش نقول لك هذا هو الوقت. ديري programme وابداي بشوية بشوية حتى تصيبي روحك كملتي. اتكلي على ربي برك. وهذه هي، نتلاقاو في الفيديو الجاي اللي راح يكون على تابع للفيديو هذا اللي راح يكون على تحضيرات رمضان. وهذا راح نوجدوا صوالح المرة الجاية، راح نوجدوا صوالح تاع اللي نخبهم في ال congélateur اللي راح ينقصوا علينا تعب، ونقول لكم انا واش نخدم واش نخبي. ونخليكم على خير وتهلاو في روحتكم. مع السلامة للفيديو الجاي ان شاء الله، و bye bye.